وسهلا. السلام عليكم خوتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. انا مشيت جبت ولدي اسامه. الله يعطيك الخير. عاود سي اسامة وليدي العزيز، وجدتو اخوتي وراه درويش مسكين، درويش حتى الدرجة ديال الصفر. المهم اخوتي قولوا له على سلامتك، الله يسلم عليكم وليدي، واخا راه تيحشم. خوتي تحياتي ليكم، الله يحفظكم ويجعل ربي يحن عليكم. وراه خالتي خديجة تعرضات لي مسكينه، الله كاع راه مكبره بيا، ولا يخلي لها وليداتها، وربي الله يجازيها على هاد le geste اللي دارت معايا، وربي يحفظك اخاتي، الله يطول عمرك، وتحياتي لكم اخوتي. دعوا مع اسامة الله. اهلا وسهلا، السلام عليكم حبايبي الغاليين، مرحبا بكم اخوتي كاملين، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اجيو تشوفوا اخوتي اول لقاء ليا انا وستي حكيم مع اسامة ولد نعيمه البدوية. على سلامته مسكين، راه وصل اخوتي لايطاليا، راه غادا نجيبو الحمد لله. وتنقول لك نعيمه البدوية على سلامته. خوتي ان شاء الله غتشوفوا اسامة في هذا الفيديو، يلا غادا عنده باش نجيبو. دزت اخواتاتي تقديت له مسكين، شريت له شورات، المهم تقديت له لبسه كاملة وداكشي الداخلي وداكشي ديال الدوش، ما عليناش، كلشي تقديتو له، كلشي قاديتو له. ودابا غادا نجيبو، ومن اللي غنتعرض ليه باش نجيبو ان شاء الله تما نعطيه يبدل حويجاتو. السبر ديالها مسكين تقطعات ليه، صافي تقطعات، يعني لابسه مقطعه. وهذا ما كان اخوتي. وقال لك الكلب اللي كينبح راه ما كيعطش. انا اخوتي 10 ايام هادي وانا كنسيستامي، عتلاحظوا فيا ما درتش اللايفات ديال البيع والشراء حيت مشغولة مع اسامة. وانا 10 ايام اخوتي وانا اليوتيوب كله نايض وكلشي داوي خاوي، اللي كيقول لك له الضبوعه علاش خرج واحد الخرجه، قلت لكم انا عارفه كلشي، دعيو معاه مسكين بالتيسير. المهم اخوتي دابا الحمد لله راه وصلت الطاليان، وشوية تشوفوا معايا في هذا الفيديو على سلامته. وانا هي الام الثانية ديال اسامة وعبد اسامة، الحمد لله لقى الام ديالو خديجة، لقى الاب ديالو حكيم. هذا ما كان اخوتي. انا هابطة نشري له داكشي ديال bain douche و shampoing، قديت له كلشي، بقى لي غير bain douche و shampoing اخواتاتي. غنهبط باش نتقضى ليه، والحمد لله مرحبا به عندنا في الطاليان، ومرحبا به عندنا في طورينو. ولا لا لاحظتوا اخوتي، واحد العام اللي فات كنخرج مع امه في ال live، وقال مسكين عندي احساس غتعاوني خديجة طورينو. الحمد لله خوتي حقق الحلم ديالو، جابين يديا وما غنتخلاش عليه خوتي. رانا 10 ايام قسما بالله، 10 ايام وانا كنوجد وكريت له اخوتي، كريت له 10 ايام، كريت له 10 ايام باش غادي غير يرتاح، وعاد غنكري له الكرا ديال ديما. يعني اسامة الحمد لله انا دابا مقابلاه مكلفة به، ما كاين حتى شي مشكل. عاد شوفوا كلشي من القدام بلا ما نحرق لكم المفاجآت. كما قلت لكم انا الام ديالو الثانية، وما عمري ما نتخلى عليه حتى يوقف على رجيلاته. واخا يوقف على رجيلاته ويسهل عليه الله ويدير وليداتو، غنبقى انا ديما مراعياه الام الثانية في اوروبا في الغربة خوتي. وهكا خصهم يكونوا المغاربة الحرار. والموضوع ما دويتش فيه في اليوتيوب، قال لك الفم المكموم الفم المستور ما كتدخلو حتى شي سوسة. انا حتى جا النهار اللي وصل اسامة عدت معاكم هذا الفيديو، حتى غتشوفوه معايا بعد قليل. انا غاده باش نجيبو هادشي، بس جيت معاكم اخوتي هذا الفيديو. وحويجات وليدي ها هما كلشي هنايا، السبرديله والشورط والمهم والبودي والشكاره راه عمرتها له، خديت له شكاره جديدة، قاديت له داكشي ديال الدوش كامل، يعني حتى حاجة ما غتخصو. والبلاصه فين غيكون فيها 10 ايام حدايا، الماكلة تكلفت بها انا، المهم شرابو سكنتو 10 ايام، انا اللي تكلفت بكلشي اخوتي. ومن بعد اخوتي غنشارك معكم بزاف المفاجآت وبزاف الحوايج اللي غتشوفوا زوينين. ودابا غنحبس هنا باش بلا ما نحرق المفاجآت، ان شاء الله حتى نتلاقاو مع اسامة. حتى تشوفوا ان شاء الله اسامة، اول لقاء ليا انا وعبد الحكيم مع اسامة في المحطة في la gare. يلا bye bye، تسناو اخوتي، الله يسهل على كل واحد واللي كيتمنى شي حاجة الله يسهل عليه. ونعيمه البدوية فرحانة 10 ايام هذه، وهي عارفه رانا وحكيم اللي مكلفين بكل شيء، من اللي غيجي راه حنا نوقفوا معاه. وهادشي اللي كاين اخوتي، bye bye، نتلاقاو بعد قليل مع اسامة. خواتاتي حنايا باقيين خارجين. ها هي خوتي اسامة فرحان. كي جاتك طورينو اسامة؟ الطاليان كلها زوينة خالتي. عما تضيع يولي يهضر بزاف. طاليان كلها زوينة. باقي عنساري ولدي، عندك السونطار ان شاء الله، عندك بزاف د البلايص هنا. ان شاء الله. المناظر غزاله. المهم اخوتي اسامة فرحان مسكين وراه عش وكل. تحية لكم اخوتي والله يحفظكم، وراه خالتي خديجة مهليه فينا والله يرحم لها الوالدين، الله يخلي لها وليدها ولا يكبر بها، وتحية ليها من القلب. الله يحفظك وليدي. الله يحفظك وربي يحفظك اخالتي. امين وليدي. يسهل عليك ما صعب. امين. دعوه اخوتي مع اسامة، باقي باغي الدعاء مسكين. الله يسهل عليكم والله يسهل على وليداتكم. واسامة تبارك الله راه كسيتو ولا تيشعل ولا طالياني، وان شاء الله غدا نكملوا معاكم المسيرة ديالنا. ونهار السبت غتكون واحد الخريجه، تراقبوا السبت ان شاء الله غيكون خرجه اسامة وانا وراجلي، غنخرجوا نساري واخوتي، وعندي معايا يشوف بزاف د الحوايج، وتا غدا غنخرجوا يوميا غنخرجوا، يعني حسب حاكم الخدمة هاد السيمانة ديال عشيات نبقاو نخرجوا في الصباحات، والسبت ان شاء الله النهار كامل، والسيمانه اللي غيخدم حاكم الصباح يكون عشية نخرجوا عشيات باش نعلموا فين يمشي نعلموا فين يجي. وتراقبوا معايا خوتي، راه عندي حتى الطبيب ان شاء الله. نهار اللي عندي الطبيب راه غنقول لكم اسامة انا غادا به للسبيطار، ومن بعد تبعوا معايا كلشي. عندي الطبيب غادي يتفلا التحاليل، عنفليه من راسو حتى رجليه كلشي ان شاء الله، غندوز ليه عيد التحاليل التصاور الكلاوي الكبده كلشي غندوز ليه ان شاء الله باش يعرف حتى صحيحته مزيان. وان شاء الله نشوفوا له خديمه. المهم واقفين معنا والسي حكيم الله يخلي لي زماني مسكين، ضرب معايا تماره خوتي قسما بالله، لما حاكم ضرب معايا واحد التماره على اسامة، بغيت يا ربي يعطيه صحيحته، بغيت هاد ولد الناس اللي كيوقف معايا وكيدير الخير مسكين يا ربي تشافيه ليا. هادشي اللي باغا خوتي عيشه فيه ليا ربي زماني. واسامة راه ولدنا وحنا مع اسامة حتى الموت، هذا الشيء اللي كاين اخوتي. وربي يخليك وليدي. وتسناو غندير معكم live وغنحكي لكم، وعيجي النهار يحكي لكم اسامة باش ينصح الناس بزاف النصائح يعطيكم اسامة باش الناس ما يديروش بزاف الحوايج. ومسكين هو ربي عمره طويل ومنع وليدي الله يسهل عليه ربي بغاة. هنا غنوقف اخوتي تا من بعد، وراه داكشي غيكون عند امو غيعاود لكم عند الام ديالو. انا خوتي راكم عارفين بنت الناس وبزاف الحوايج راه من دابا نزيدو يعاود غدا نجلسو عيد، ولكن لا القصة غتعاود عند الام ديالو ان شاء الله باذن الله. وشي حوايج اخرى راه يكونوا عندي. وهذا ما كان اخوتي الله يسهل عليه، والام ديالو فرحانة. ومن بعد نعاود لكم في ال live القصة كيفاش عيطات لي نعيمه، كيفاش حنايا فوقاش حنا خدامين في هذا الشيء، فوقاش وانا كنوجد اسامة. انا كما تيقولوا الكلب اللي كيعض، الكلب اللي كينبح ما تيعضش، الكلب اللي كينبح راه ما كيعضش. انا راه شهر هادو نايضه الهلاله في اليوتيوب، وانا صميت اللمير كندخل ندير live كنبيع ونشري، ما عايشاش في هذا العالم، كنبيع ونشري خدام على راسي. ما هضرتش في الموضوع ديال اسامة. اخر فيديو اللي حطيت نصحت الناس بركة ما يقولوا كلاه سبع كلاه النمر، صافي نصحتهم وحيدت. انا عاد بينت اسامة، يعني الحمد لله كاينه المصداقية وكل شيء كاين. راه قاعدة نقول لكم اسامة جاي عندي، رانا وجدت اسامة، رانا قاديت اسامة، لا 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 لا، حتى يكون حدايا تيقسم عليه الله يوصل حدايا. ومشيت جدت اخوتي الحمد لله، وانا ماشي غنوقف معاها اليوم ديما. وغنشكر عائشة صاحبتي حبيبتي، عندي عليك فيديو وغنسجل حتى الفلوس باش كلشي غيكون، باش حتى شي واحد ما يضر دماغو. عائشة عايشه في ايطاليا، عائشة عايشه في ايطاليا، راه خوتي عاونتني مع اسامة ب100,000 ريال، كلشي غيكون معكم بالتصوير. صيفطاتني 100,000 ريال اليوم. الله يعطيك الخير اخالتي وشكرا بزاف، نخلفوها لك في الخير اخالتي. الله يعطيها صحيحتها مسكينه. الله يطول عمرك، الله يشافيك اخالتي ولا يحن عليك. الله يسهل على مسكين. سمحي لي بزاف اخالتي، الله يحن عليك. الله يرضي عليك وليدي مسكينه. شي ليك اخالتي. شي سيمانه طلبتها، كنت انا لاقيه مشكل، خصني غير 3 ايام فين dépanner اسامة. نتوما عارفين عندي كوبرا، راه ديما تنقول لكم كوبرا خصو حتى يحفظ اسامة، يعني بغيت يولفو. قلت لها اختي ديبانيني عا بشي 5 ايام. الله يعطيك الستر اختي اسامة، انا كان كريلو وانا قايمة. انا اسامة الايام الاولى اللي غيجي فيها انا مكلفة به نيشان. مسكينه قالت لي خدجه ما نقدرش نتكلف به وما نقدرش نشدو. قلت لها اختي انت ماشي انت صاحبتي، ولكن ما نشدوش، يعني ما قالش كلمة العيب، واخده طالياني. قلت لها اختي واخده طالياني، ما يمكنش انا غنشدو، ولكن يكون خير غنعاونو من بعيد. قامت بالواجب. عيطات لي اليوم، قلت لها اختي، قالت لي ما كيخلعتينا. عائشه في ايطاليا، دعوا معاها خوتي، حتى هي راه عندها قناة مسكينه ودارت le geste بدون قناه. ما تمشيوش اخوتي، عينكم بعيده. هي déjà انسانه ميسوره هنا، راه صاحبتي، راه مشى عندها الوان وكم ميسوره ما شاء الله، وراه صاحبتي هذيك اخوتي من روح الروح. قناة اصلا انا اللي درتها له وكلفت عليها، اصلا ما بغاش القناه. ما عليناش، اي واحد من حقه يدير قناه، وما يمشيش بالكم. لا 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 لا، حنا الحمد لله مدعم الله سبحانه وتعالى الخير بدون حتى شي حاجه. انا هكا، انا كون بغيت نهضر في هذا الموضوع من حقي نهضر، حيت انا اللي عارفه. انا عارفه اسامة فين وصل، اسامة كل لحظة عارفه فين كاين، كل لحظه، ومرتاح ليا. انا تيقول مو انا باغي خديجة وعمي حكيم وخالتي خديجه، شي حد اخر لا. كما قالت نعيمه، كلهم اللي كنت نعرفهم تخلاو عليها. نهار اللي كان جاي ولدها كلشي قال لا ما نقدش، حتى حد ما بغى، ولكن انا خدمت كراجل ما نتخلاش عليه. كل واحد عنده وليداته، ونوقفوا مع الشبان مساكن. حنا من زمان كنوقفوا مع الناس هنا في الطاليان من زمان، اللي ما كنعرفوش ما نبقاش نوقف معاه حيت ما تنعرفوش يدير لي المشاكل. ما عليناش اخوتي. صافي مسكينه قالت لي اختي نوقف معاك من بعيد، قامت بالواجب. عيطات لي اليوم لقاتني مضغوطه، قالت لي خديجة انا من نوعي ما تنهضرش، موضوع اسامة عارفه لوستي ناديه طورينو وخالة راجلي ضل معايا اليوم، ونعيمه كاميرا. انا ونعيمه يوميا كاميرا، نعيمه راه عيطت لي مع 6 الصباح ولا 5 الصباح اليوم. خالة راجلي ضل معايا مسكينه كدير لي الباكوات، خصني نصيفط السلعة الناس، الناس تقلقوا عليا كنبيع ونشري. حبست ال live البارح وال live اليوم، درت واحد ال live قصير، قلت لهم اخوتي سمحوا لي عندي ظروف خاصة، راه عندي على اسامة، بس ما نبقاش نهضر حتى يجي اسامة. كنت المهم كان المهم هذاك كنت واقفة مع اسامة كراجل، انا وحكيم راجل اللي ما خدمش، شادن على اسامة. صافي عيطات لي قالت لي خلعتينا، قلت لها ما كاين ما نكذب عليك، انت déjà عارفه اسامة جاي، راه جاي من تركيا، راه جاي لعندي من النهار الاول. حنا اسامة راه جاي، حيت النهار اللي كان جاي يلاه في تركيا عيطت لي نعيمه قالت لي خديجة خديتي اسامة، قالت لي خديجة شنو بان لك، واش اسامة يجي للطاليان ويمشي للمغرب؟ شاورت معايا نعيمه انا اول وحده، قلت لها نعيمه اختي الطاليان، الطاليان بعدهم مرخوفه ويدير فيها وريقاتو. قالت لي واش توقفي معاه؟ كنوقف معاه. صافي سالت مدام، انا كاريه لاسامة اكثر من 20 يوم باش كريت له 10 ايام، دابا كاريه له 10 ايام. اسامة يضل معايا كنعيب شي نعس مويحيلو 10 ايام كاريالو، من 10 تسالي 10 ايام نشوف له عند المغاربة كاريالو مع مسلم خدام مع راجلي وماشي مغربي، المهم مسلم. 10 ايام ان شاء الله، من بعد 10 ايام غنكريلو مع المغاربة كلشي على يديا، غنكريلو فين باغا انا، يكونوا الناس نقايه، الناس اللي متقي الله، كلشي على يدي وعلى يد حكيم. كيما اليوم قلت له شوف وليدي، بغيتي تربح غتمشي في طريق الحلال، بغيتي تكون تسمع كلامي وكلام عمك حكيم وتشد طريق الله وطريق الحلال، راك غتوصل دقه دقه نقطة نقطة، حنا معاك. نشرب قهوة انت. وخلي المعطلة ماشي مشكل، غنتقهوى واخوتي. المهم شوية نقطع ال live، فيديو اش من ال live، انا تلفت، كنت دايرة live مع نعيمه ومع سعيد. خوتي الناس اللي كتقولوا سعيد علاش داير live، انا خوتي كنت عندي live، انا قلت له دير live، قلت له خويا راسي ضرني، عييت، رانا تعبت بزاف، رانا ضله دالعه، دير live. انا باقي لي اسامة معايا ديما، وباقي غدا وباقي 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 اسامة معايا ديما. خوتي غنحط لكم هذا الفيديو ودعوا لي مع الزوج الكريم، ودعوا مع اسامة واسامة عبد الحاكم وخديجة، راه اسامة معاهم حتى الموت. يلا bye bye، دير اسامة bye bye، وخا خوتي تضل معنا نهبطوا. سلامه.